أنت الآن في أكتوبر، لكن من عام 1973 تقف على رمال صحراء سيناء المصرية. فوق رأسك تماما في السماء طائرات عسكرية إسرائيلية يقفز منها عشرات المظليين الإسرائيليين. الرعب ليس هنا، فالحدث الحقيقي في مكان آخر. كل هذا تمويه لإلهاء الجيش المصري. فعلى بعد نحو 12 ميلا عن قاعدة عسكرية مصرية استراتيجية في أبو عجيلة، هناك طائرات إسرائيلية أخرى ستفجر قنبلة نووية تحول كل شيء إلى رماد. بينما يتجه سرب آخر من 8 طائرات شبح F-4 محملة بالقنابل النووية بأمر مباشر من رئيسة الوزراء الإسرائيلية حينها جولدا ماير لإسقاط هذه القنابل على القاهرة ودمشق حال دخلت جيوش العرب إسرائيل. هذا ليس سيناريو متخيلا لأحد أحداث حرب أكتوبر عام 1973 بين مصر وسوريا من جهة وإسرائيل من جهة أخرى، بل خطة إسرائيلية نووية حقيقية سميت خيار شمشون، كادت تطبقها إسرائيل في إحدى اللحظات اليائسة خلال الحرب، وتحديدا في ثالث أيام حرب أكتوبر، عندما شعر المسؤولون الإسرائيليون بالخوف الشديد لأول مرة من خطر حقيقي يهدد بزوال إسرائيل بعد انتصارات حققها الجيشان المصري والسوري في الأيام الأولى لحرب 6 أكتوبر عام 1973. فماذا حدث؟ ولماذا ألغت إسرائيل باللحظات الأخيرة خيار شمشون النووي الذي يعبر عن نظرية الردع الإسرائيلية الافتراضية المرتبطة بعمليات الانتقام الواسعة النطاق بالأسلحة النووية كآخر الحلول ضد أي جماعات أو دول تشكل تهديداً على وجود إسرائيل؟ إحباط شمشون النووي. يجمع مؤرخون ومحللون عسكريون أن القاهرة ودمشق نجتا من قصف نووي قبل نحو نصف قرن، كما أن مصر تحديداً نجت من أن تكون مسرحاً لمواجهة نووية عالمية بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية آنذاك. إلا أن إسرائيل التي كادت أن تلجأ إلى استخدام السلاح النووي تراجعت لأسباب عدة، على رأسها وصول تطمينات موثقة أن هدف الدول العربية من حرب أكتوبر ليس القضاء على إسرائيل، بل استرجاع الأراضي التي احتلت في حرب 1967 مثل سيناء المصرية وهضبة الجولان السورية. إذ كان إصرار الرئيس المصري الأسبق محمد أنور السادات واضحاً على خطوة عسكرية محدودة لا تجعل إسرائيل تفكر باستخدام سلاح نووي، فيما ذهب مسؤولون مصريون عسكريون سابقون إلى أنه بالحقيقة لم يكن السادات مكترثاً بتهديد نووي، ربما يكون سراباً أو محض حرب دعائية نفسية لتقويض الروح المعنوية، رغم إدراك مصر تماماً خلال الحرب امتلاك إسرائيل نحو 40 إلى 60 رأساً نووياً. ومع هذا خاطرت بعمليات عسكرية تقليدية وعبرت قناة السويس واحتلت قطاعات من شرق القناة في سيناء. الدراسات العسكرية الدولية الصادرة مؤخراً أكدت أيضاً أن إسرائيل أحجمت عن استخدام الخيار شمشون النووي جراء عدم ثقتها بقدرتها على التحكم في مدى قنابلها التدميري، ما يعرض إسرائيل ذاتها لكارثة نووية محتملة، ما يجعل اندفاعها إلى تنفيذ الخيار شمشون باستخدام سلاحها النووي ضرباً من الجنون أو الانتحار، خاصة مع اشتباك القوات المصرية والإسرائيلية على الأرض، ما يؤكد صعوبة استخدام التدمير الشامل سواء بأسلحة بيولوجية أو نووية أو كيميائية. كما أن استخدام سلاح نووي في سيناء بين قوات مشتبكة على تخوم صحراء النقب والمناطق الإسرائيلية في الجنوب يهدد غباره الذري تغطية إسرائيل بالكامل. وبحسابات الاستراتيجية الدولية حينها
فإن وجود نظام دولي محكوم بقوتين عظيمتين هما الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي يجعل استخدام السلاح النووي حينها فاتحة لحرب نووية مفتوحة، إذ أن أمريكا أعلنت في يوم 24 من أكتوبر عام 1973 حالة الاستعداد الدفاعي 3 لقواتها المسلحة، بما فيها قطاعات الأسلحة النووية. فيما أرسل الاتحاد السوفيتي آنذاك سفناً حربية محملة بقوات وكذلك أسلحة نووية إلى مصر، قبل أن تتفق الدولتان على تقويض تلك المغامرة النووية والاكتفاء بفتح أمريكا جسراً وفر الإمدادات والمعدات العسكرية لإسرائيل في الحرب، بينما تابع السوفيات إمداد مصر وسوريا بكل احتياجاتها العسكرية التقليدية، ما ألغى ضرورة استخدام إسرائيل سلاحها النووي الذي ما زالت تتكتم رسمياً على امتلاكه حتى اليوم، رغم تأسيس إسرائيل مفاعل ديمونا عام 1957 قبل أن تبدأ بتشغيله عام 1963 لإنتاج أسلحة نووية بشكل سري، مع عدم التردد في توجيه تهديدات مبطنة باستعمالها والسماح بتسريبات حول حجم الترسانة النووية لتل أبيب، وقد تصل إلى 300 سلاح نووي بما يتجاوز الترسانة النووية للصين. وأنت برأيك هل سيأتي يوم تستخدم فيه إسرائيل سلاحها النووي ضد العرب حال ضمنت أنه لن يؤذيها؟